الله الرحمن الرحيم. لقاء العراقة، لقاء اليوم الذي يجمع بين الشرطة اللي يلعب في الزي الأخضر أمام الحداثة، فريق دجلة الجامعة، في مواجهة من العيار الثقيل هنا على قاعة الشعب الدولية في العاصمة الحبيبة بغداد. وطموح كل فريق لتحقيق الانتصار وتعزيز الترتيب بالنسبة لفريق الشرطة وأيضا فريق دجلة الجامعة، خصوصا فريق الشرطة جاي من خسارة أمام الحلة، نتائج متذبذبة بين الفوز والخسارة، وأيضا دجلة بعد ما فقد الصدارة، وطموح المباراة اليوم أيضا لتعزيز ونظر إلى الصدارة. على العموم، انطلاقة المباراة، الشرطة على يسار الشاشة بالزي الأخضر، وتشكيلة أساسية تضم حسان علي عبد الله، وأيضا ريكان عثمان، محمد صلاح، أتوان ويكنز، وجيمس جاستس. مرة ثانية دجلة: محمد المهدي، عبد الله حيدر، كرار جاسم، واللاعب جيرارد، وشين جيمس. محاولة محمد المهدي، كرار جيرسون، تصويبة من ال arc ولكن اقرب الى محمد صلاح. حسان علي عبد الله، مواجهة مباراة كسر عظم، مباراة قوية، خصوصا الشرطة وطموح تعويض المباراة الذهاب. محاولة من جانب جيس جاستس، turnover على فريق الشرطة، أول turnover في المباراة. مرة ثانية يحاول ولكن حاول عبد الله، بالتالي خطأ، حاول ال dunk. أحمد رافد يشير إلى وجود خطأ. هذا عبد الله حيدر لاعب منتخبنا الوطني، وبالتالي two shots. 53 ثانية ولا فريق سجل. هذا محترف جديد للشرطة عبد الله، two shots، يحاول بالاولى يسجل، يفتتح التسجيل بالمباراة، وبالتالي اولى النقاط من جانب فريق دجلة الجامعة، وتسجيل عن طريق لاعب منتخبنا. حاول بالثانية يسجل، دجلة الجامعة يتقدم 2-0. جيمس جاستس، محمد صلاح، 2-0 لدجلة الجامعة. محمد صلاح الى حسان علي عبد الله، مرة ثانية جاستس يحاول، شرطة، تمريرة، محاولة، حسان يقطع بال baseline، محمد صلاح محاولة تصويبة، مخالفة، 24 ثانية، بالتالي turnover على الشرطة. هذا خالد يحيى الحديث ويا احمد رافد. طبعا طاقم تحكيم مؤلف من علي سموم، احمد رافد، وسعد محمود. مرة ثانية محمد المهدي، بيكو، كرار جاسم الى جيرارد جيبسون، كرار، جي ار. مرة ثانية جي ار يحاول يقطع، تمريرة، تصويبة من ال arc ولكن تابعة هجومية ممتازة بال backboard واقرب الى حسان علي عبد الله. تعود للشرطة، حسان، تصويبة من ال arc، يسجل ثلاثية، اوه، للثلاثيات في المباراة، واولى نقاط الشرطة عن طريق لاعب منتخبنا جاف زميلنا محمد حميد، وثلاثية ولا اروع من جانب فريق الشرطة، 3-2. مباراة قبل لا تبدي هي مشتعلة. محمد المهدي، المهدي، دجلة الجامعة الى بيكو، يحاول يقطع، turnover على دجلة، تعود جاستس، تمريره ويكس، و block shot ولا اروع من اللاعب عبد الله حيدر، وبالتالي الكرة خارج ارض الملعب، تبقى الحيازه لصالح فريق الشرطة. شوف شوف ال block ممتاز من عبد الله، وبالتالي block shot ولا اروع، ارتقاء ممتاز من عبد الله حيدر. مرة ثانية الشرطه، حسان علي عبد الله، jump shot، تصويبه ولكن تعود لدجله. بيكو، بيكو بال fast break، تصويبه من ال arc ويسجل ثلاثيه، اولى الثلاثيات من جانب فريق دجله الجامعة عن طريق شين جيبسون. حلوة لدجله، 5-3. محاولة انتوان ويكنز. يقطع ب drive، يحاول محاولة بال backboard واقرب الى عبد الله حيدر. good defense من جانب فريقه دجله، steal ممتاز، ويكس ياخذ الشرطه 2 ضد 1. صلاح يحاول بال backward، يا عيني، بال backward ويسجل محمد صلاح. 5-5. محمد المهدي، عندنا لاعبين من جانب فريق دجلة ما يشاركون بهذه المباراة، زيد عادل وحسين جاسم للإصابة. محمد المهدي، جيبسون، محمد open shot، تصويب، ثلاثية ممتازة عن طريق محمد المهدي، واضح امامكم بالصورة، يسجل ثلاثية ولا اروع. رجع للدفاع ال man to man، هذا محمد المهدي، دفاع ال man to man على جيمس جاستس. خالد يحيى يراقب المباراة. جاستس، شرطة تعود، ويكنز يحاول بال baseline وخطأ. صالح فريق الشرطة، ويكنز يكسب خطأ، تبقى الحيازة لصالح فريق الشرطة. للعراقة، حسان علي، عبد الله، جيمس جاستس يقطع تمريره، ويكنز تصويبه من ال arc، يسجل ثلاثيه، 3 point جميلة عن طريق اللاعب انطوان ويكنز. 8-8، شوف المباراة شلون متوازنة. محمد المهدي الى جي ار، عبد الله، محمد المهدي مرة ثانيه، سعود، شين جيبسون، جيبسون يقطع، يحاول middle shot، تصويبه ناجحة لهذا اللاعب. good job لشين جيبسون، نقطتين جديدة لصالح فريق دجله الجامعه، 10-8. تعود جيمس جاستس، الشرطه، تصويبه من ال arc ممكن ولكن اقرب الى اللاعب عبد الله حيدر. fast break حاضر، جي ار يحاول، جي ار يطلب ال help، جي ار تصويبه ناجحة ويسجل basket جديد لصالح فريق دجله الجامعه. good job لفريق دجله، بدا يوسع الفارق 12-8. مباراة قوية، مباراة حلوة، مباراة ممتعة. مرة ثانية الشرطة، محمد صلاح يقطع وبال backboard يسجل، ممتاز جدا محمد صلاح باللقطة الأخيرة. افضل لاعب في المباراة امام فريق الدفاع الجوي. تعود شين جيبسون، تمريره بيكو بال baseline، تمريره ولكن مرة ثانية متابعة من بيكو، متابعة هجومية ولا أروع ويسجل basket. 14-10، رجع الفارق الى 4. حسان علي بالمهارة، محمد صلاح middle shot، تصويبة صعبة ولكن الصراع، ويكنز، هناك خطأ، خطأ على جيرارد لاعب رقم 8 محترف فريق دجلة جامعة، بالتالي two shot لصالح فريق الشرطة. هذا باتريك صبا مدرب فريق دجلة جامعة، مدرب اللبناني، نتائج ممتازة لهذا الرجل في دوري قوي جدا لهذا الموسم 2024 2025. ويكنز يحاول بالاولى، يسجل. انتوان ويكنز المحترف اللي جاي من النفط. على ذكر النفط وعلى ذكر ويكنز، ويكنز كان ويا النفط وجيبسون ايضا كان ويا النفط. ويكنز الان ويا الشرطة وشين جيبسون مع دجله الجامعه. مرة ثانية دجله الجامعه، جي ار، محمد المهدي open shot، تصويب، ثلاثية للمرة الثانية على التوالي، يسجل 3 point جميله، وبالتالي الفارق 6، 17-11. حلوة المباراة. جيمس جاستس افضل دجله الان، جاستس يقطع ب drive، يحاول يبحث عن زميل، حسان علي، محمد صلاح يحاول والصراع من تحت السله، محمد ياخذ خطا. محمد صلاح لاعب الخبرة ياخذ خطا، بالتالي two shot لصالح الشرطه. خالد يحيى صاحب الالقاب مع النفط. هذا الرجل ان شاء الله بالدقائق الجاية. محمد صلاح الاولى يسجل 17-12. محمد صلاح ثانية تضيع، اقرب الى كرار. محمد المهدي، محمد الى شين جيبسون، جيبسون تمريره المهدي، تمويه والقطع، تمريره جي ار، محاولة مرة ثانية، تصويب ال arc يحاول ولكن اقرب الى محمد صلاح، وعود للشرطة. ركان عثمان، عثمان شرطه الى جاستس ويكنز، block مرة ثانية ياخذها فريق دجله، تعود بيكو، تمريره الى عبد الله حيدر، مرة ثانية يحتفظ بها دجله، تمريره محاولة، تعود جي ار. دجله الجامعة يحاول steal، تعود للشرطة، جاستس ريكان عثمان، جاستس مرة ثانية محاولة، ويكنز يصوب للمرة الثانية، ياخذ خطأ. اللقطة الأخيرة بينت فريق الشرطة ما يريد يستعجل، وبنفس الوقت اكو تردد بالقطع على ال inside. تغيير، جي ار يغادر ويشارك دينادر ليكنز لاعب رقم 34 واضح امامكم بالصورة. هذا توجيهات المدرب خالد يحيى، رقم 34 يشارك، ولا يسجلها انتوان ويكنز. خالد يحيى اشرف على تدريب ويكنز وجيبسون من كان مدرب للنفط. مرة ثانية 17-14، قلص الفارق إلى 3. محمد المهدي، المهدي عبد الله حيدر، حيدر كرار بيكو، محمد المهدي يحاول يقطع steal، هناك خطأ على حسان علي عبد الله. هذا باتريك صبا مدرب فريق دجلة الجامعة. هذا جيمس جاستس لقب جي ار. مرة ثانية دجلة يحاول، محمد المهدي، عبد الله حيدر امام محمد صلاح يصوب ولكن اقرب للشرطة. جاستس محاولة، محمد صلاح ياخذ خطأ. سلامات لمحمد صلاح، ياخذ خطأ لاعب منتخبنا الوطني محمد صلاح. ابتسامة خالد يحيى، طالبت محمد صلاح بالخطأ المتعمد. شوف ال assist، تمرير من لاعب حسان علي، تفاهم كبير بين حسان ومحمد صلاح، لاعبين دائما يلعبون سوية، سواء كانوا مع الكهرباء حققوا اللقب 2012 2013 وبعدها مع الشرطة 13 14 الى الان. على العموم ريكان عثمان على ال rebound، سعود حسان، تصويبه من ال arc، ثلاثية جميلة من اللاعب حسان علي عبد الله وتنقلب النتيجة 18-17. عنوان الشرطه، محاولة شيء جيبسون، حل من هذا اللاعب، middle shot، تصويبه ويسجل. مزعج جدا هذا اللاعب، لاعب هادئ، لاعب يسجل، لاعب مهاري، لاعب ممتاز. محمد صلاح، دفاع press من جانب فريق دجله الجامعه. ريكان عثمان، ريكان بالمهاره يحاول، محمد صلاح، محمد يحاول بال backboard واقرب الى بيكو، تعود الى المهدي، محمد المهدي تمريره ممتازة، يسجل dunk جميل، حلوة لدينادر ليكس. شوف ال assist من محمد المهدي وال finish حاضر من اللاعب دينادر ليكس، حلوة لدجله، تغيرت النتيجة 19-18. تصويب من ال arc حسان ولكن عود للشرطه. ريكان عثمان، ريكان ممتاز جدا، هذا جاي من. فريق نفط الشمال. حسان يرتكب ال turnover الى شين جيبسون، بيكو، المهدي، عبد الله، حيدر. عبد الله يحاول امام محمد صلاح، يقطع محاولة بال backboard، ما يسجل. تعود الى جيمس جاستس. جاستس، شرطه، اخر 10 ثواني، يحاول الشرطة يسجلها ويختم ال quarter الاول لصالحه. جاستس يحاول تصويبه من ال arc، ممكن! ثلاثية جميلة من اللاعب جيمس جاستس، ويختم ال quarter الاول بتقدم فريق الشرطة بنتيجة 21-19. استراحة قصيرة ونرجع وياكم ونكمل احداث المباراه. فزنا هاي 3 لو 2؟ مرة ثانية رجعنا وياكم احبتي مشاهدي قنوات شبكة الاعلام العراقي، و لحظات وينطلق ال quarter الثاني. كانت عودة الى ال IRS والتأكد التصويبة الثلاثية، بالتالي حسبت 21-19. مرة ثانية محاولة تصويبة ممكن، لكن متابعة. كرة إلى الخارج. تعود للشرطة. دفاع ال man to man على اللاعب جيمس جاستس. محمد المهدي، 21-21. مرة ثانية للشرطة بال backboard، يسجل، ممتاز حسان علي، assist ولا اروع، وبالتالي يعود الشرطة للتقدم 23-21. تعود مرة ثانية محمد المهدي، بيكو إلى ليكنز، بيكو يقطع تمريرة ممكن، عبد الله يعيد الى بيكو بال baseline، backboard، يحاول صراع على الكرة. مرة ثانية المهدي، تمرير عبد الله، تصويبة من ال arc، لكن اقرب الى اللاعب انطوان ويكنز. شرطة، جاستس مزعج ايضا هذا اللاعب جيمس جاستس. شرطة يقطع، يحاول ب drive، محاولة ب floater، ولكن ياخذها الشرطة، ممتاز. هناك خطأ على لاعب فريق الشرطة، اعتراض من قبل المدرب خالد يحيى، بالتالي تنتقل الحيازة. لصالح فريق دجله الجامعه. حديث بين خالد يحيى واحمد رافد. بالتالي سعود، دجله الجامعه، ثلاثة turnover بثلاثة turnover. محمد المهدي، محمد بيكو مرة ثانية ممتازة، ولكن خطأ على حسان علي عبد الله. حلوة التمريرة إلى عبد الله حيدر، بالتالي two shots. سعد يشير إلى وجود خطأ، بالتالي two shots. أكثر المسجلين حسان علي عبد الله 8 نقاط، شين جيبسون 7، عبد الله الأولى يسجل 23-22. هذا عبد الله حيدر لاعب منتخبنا الوطني، اللاعب اللي جاي من الحلم، يحاول بالثانية، ضيع، متابعة هجومية ممتازة لعبد الله حيدر، متابعة ولا أروع، بالتالي يسجل basket 24-23. حاول محمد صلاح، شرطة إلى حسان علي عبد الله، حسان جيمس جاستس يقطع ب drive، ريكان تصويبه من ال arc، ولكن الكرة لا زالت عود الشرطة، تصويبه من ال arc يسجل ثلاثية لأتوان ويكس، ممتاز جدا هذا المحترف. 26-24. سعود، شين جيبسون إلى بيكو، دجلة الجامعة، محمد المهدي، المهدي يحاول، عبد الله يحاول، ما يريد صوب، حاول يقطع، لكن turnover على فريق دجلة الجامعة، يخطف الشرطة. حسان علي يتوقف، يصوب من الأرض، حسان علي عبد الله يسجل ثلاثية جميلة ويجبر ال coach باتريك صباح على طلب وقت مستقطع. حلوة للشرطة، يسجل ويبدع، وبالتالي 29-24. شوف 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 جابها زميلنا محمد حميد، وثلاثية ولا أروع، وبالتالي يحتفل مع أتوان ويكس ويتقدم الشرطة 29-24، وباقي 7 دقائق و17 ثانية على نهاية ال quarter الثاني والشوط الأول. مباراة حلوة، مباراة ممتعة جدا، راح تشوف بيها قيمة سلوية كبيرة جدا بهذا اللقاء. كل فريق اليوم يطمح للفوز، كل فريق طموح المنافسة على اللقب. الشرطة ودجلة الجامعة، دجلة يحاول الارتقاء مرة ثانية إلى صدارة الترتيب، والشرطة يحاول تعويض خسارته أمام الحلم. هذا جانب من الحضور قاعة الشعب الدولية. نسبة التسجيل بالنسبة للفريقين، دجلة الجامعة 42% مقابل 40. على مستوى 2 point فريق دجلة الجامعة 46% مقابل 23. على مستوى 3 point فريق دجلة الجامعة 37 محاول 8 مسجل 3، بينما الشرطة 66% محاول 9 مسجل 6. الشرطة مسوي 4 turnover مقابل 3 turnover. مرة ثانية دجلة الجامعة 29-24، فارق 5. محمد المهدي، بيكو، تمرير ليكنز إلى محمد المهدي، ليكنز يقطع ممتاز، يسجل dunk ولا أروع على مستوى ال baseline، ممتاز جدا بدون أي رقابة. 29-26. سعود، جيمس جاستس، جاستس يحاول، شرطة double team، يخسر الكرة، turnover على الشرطة، ال turnover الخامس. دجلة يلعب بشكل سريع، turnover على دجلة الجامعة. شوف الاستعجال، شوف اللقطة، ال dunk الجميل من اللاعب ليكنز. فرصة كانت لدجلة ويستغلها، استعجل بها. زيد خلف يشارك،. على العموم، محاولة تصويبه من ال arc ولكن اقرب الى اللاعب JR. محاولة ممكن محمد المهدي، بيكو يحاول يقطع تمريره للزاوية، تصويبه من ال arc يحاول ولكن سيد خلف ما يسيطر على الكرة. تعود جيمس جاستس، تمريره انتوان ويلكنز، block shot ممتاز. تعود الى 4 ضد 2. بيكو، دجلة الجامعة الى ليكنز، JR، محمد المهدي، ليكنز، دجلة يحاول يطلب ال help، ليكنز تمرير، تصويبه من ال arc يحاول ولكن اقرب الى ريكان عثمان. الشرطه 29-26، باقي 5 دقائق و30 ثانيه. محمد صلاح، حسان علي بالمهاره، تمريره الى محمد صلاح، ياخذها مرة ثانية الشرطه، تصويبه من حسان ولكن اقرب الى اللاعب زياد خلف، يخسر الكره لكن ممتاز بيكو لاخر لحظة يعيد الكره الى الملعب. تعود دجله الى محمد المهدي، jump shot، تصويبه ممتازة ويسجل لاعب جيرارد JR. هذا باتريك صبا مدرب فريق دجله. خلص الفارق 29-28. جاستس، الدوران والتصويب وياخذ خطا، خطا على لاعب محمد المهدي. جاسم محمد جيسي يستعد للدخول، لاعب اللي جاي من النفط. جيمس جاستس اللي غادر كرار جاسم. بيكو، two shots، الاولى تسجل. جيمس جاستس هذا الواضح امامكم بالصورة يسجل الاولى، 30-28. رجع الفارق الى سله، الفارق نقطتين. بالثانية يسجل، ممتاز. مرة ثانية دجله الجامعه، تعود ليكنز، JR، تمريره، turnover على فريق دجله الجامعه، يخسر الكره بشكل غريب جدا. مرة ثانية حسان علي عبد الله، حسان يبحث عن المساندة، تمريره، محاولة محمد صلاح وهناك خطأ، خطأ لصالح فريق الشرطة، تبقى الحيازة للشرطة. JR الصورة يعتذر للمدرب، حمل الكرة الأخيرة. جيمس جاستس مزعج، محاولة، ياخذ خطأ، خطأ لصالح هذا المحترف، محترف فريق الشرطة. two shot. حديث خالد يحيى ويا ريكان عثمان وانتوان ويكنز. جيمس جاستس، الشرطة، الأولى تسجل، 32-28. يحاول بالثانية جيمس جاستس، جاستس الثانية يسجل، good job لهذا اللاعب. تعود دجلة الجامعة، فارق 5. تمرير جاسم ليكنز، جاسم محمد، JR، double team، جاسم تصويب من ممكن. عود الى دجله الجامعه، متابعه JR، jump shot، تصويبه وما تسجل، ممتاز، متابعه ولكن تنخطف بشكل ولا اروع. تعود، حاول وخطا، خطا على محمد المهدي افضل فريق الشرطه. good defense، بالتالي يكسب الاخطاء ويسجل ويتقدم الشرطة. باقي 3 دقائق و53 ثانية وينتهي ال quarter الثاني والشوط الأول. ال quarter الأول انتهى للشرطة. ريكان عثمان، الأولى تضيع. تعادل بالنسبة لل quarter الأول. ريكان يحاول، ريكان بالثانية أيضا يضيع. على العموم سعود، جي ار ليكنز، جاسم محمد بحث عن المساندة، عبد الله العائد، محاولة جاسم عبد الله، jump shot، تصويبه ولكن ما تسجل، اقرب الى ليكنز. سعود، جيمس جاستس، دجله يعني يجد صعوبة في كسر دفاعات فريق الشرطة. تمير اتوال ويكس، تصويبه ولكن متابعة والكرة إلى الخارج، يخسرها الشرطة. عود الحيازة لدجلة الجامعة. هذا باتريك صبر. أحمد رافد، سعود، دي نادر لكنز، جي ار، حسين علي شارك، لاعب رقم 6، تميرة، جاسم محمد، jump shot، تصويبه ويسجل. سجل جاسم محمد ولا نقاط الشخصية، متمرس بال middle shot جاسم محمد جي سي. تعود جيمس جاستس، جاستس، 33-30. جاستس يقطع، يحاول تمريره، يسجل اتوال ويكس، dunk ولا اروع. 35-30. محاولة دجلة الجامعة، حلوة المباراة. سيان علي، سيان علي، دجلة، جاسم، سيان يحاول يقطع، تمريره، تصويبه من ال arc ولكن اقرب الى محمد صلاح. عود الى حسان علي وخطا، خطا على حسين علي. شرطه افضل، دفاع ممتاز صلب جدا من جانب فريق الشرطه. حاول فيها جيمس جاستس، بالتالي غير رايه وتمرير الى انتوان ويكنز، سجل dunk جميل. كادر نقل شركة عشتار نقل التلفزيوني، بالتالي نقل على مستوى ممتاز وتغطية مستمرة لمنافسات دور المحترفين بكرة السلة. هذا باتريك صبا لحد الآن هذا يراقب مباراة بعد بها وقت طويل، مباراة بعد بها سلة، مباراة بعد بها متعة، وبالتالي كل مدرب عنده متحفظ أوراق. حسان علي عبد الله بالأولى يسجل. حسان علي عبد الله لاعب منتخبنا الوطني بالخبرة. 36-30. حسان علي ثانية يسجلها، متمرس على قاعة الشعب، حتى الأطفال حاضرين لمتابعة هذه المباراة. حسين علي، دجلة الجامعة، تمريرة ممتازة إلى اللاعب جي ار، ياخذ خطأ، خطأ على محمد صلاح. هذا جيرارد جي ار محترف فريق دجلة الجامعة، ودجلة الجامعة هي أكثر من محترف. عقد وكندل دايتس، كيفن ديفيس وجيرك شاو، غير المحترفين الثلاثة. محمد صلاح يغادر ويشارك نورس ضرار. اللاعب رقم 23. Two shots لدجلة الجامعة. JR يحاول بالاولى يسجل. ممتاز لاعب JR. بالتالي 37-31. هذا JR، جيرارد، ملقب ب JR. الثانية يسجلها، 37-32. سعود، جيمس جاستس، جاستس، دفاع ال man to man من حسين علي. جاستس يحاول بالمهارة، بال dribble. جاستس، دفاع، محاولة تصويبة أقرب إلى حسين علي. حسين يحتفظ بالكرة، تعود شين جيبسون العائد. جيبسون تمريرة ولكن ياخذ خطأ، خطأ على نورس ضرار. نورس يرتكب خطأ. 37-32. خمس اخطاء على دجله، خطا راح يكلفه two shot. باتريك صبا شجع لاعبي. Two shot، خلينا نشوف. شارك تري كرامب بديلا لجيمس جاستس. يحاول يضيع لاعب JR، الاولى تضيع. باقي رميه. 37-32. الثانية good job، سجلها. 37-33. دقيقة و20 ثانية تفصل عن نهاية الشوط الأول. حسان علي عبد الله، حسان، أنتوان ويكنز يحاول يقطع بال backboard، يسجل. Good job لأنتوان ويكنز. اليوم يعتمد عليه خالد يحيى بشكل كبير جدا. حسين علي، آخر دقيقة، دجلة الجامعة 39-33. جاسم يحاول يقطع بال baseline، تمريرة ولكن وين جاسم؟ تمريرة خاطئة و turnover على فريق دجلة. تنتقل حيازة لصالح فريق الشرطة. دفاع press man to man. دخول احمد فرحان، محاولة الشرطة، صراع ولكن الكرة الى الخارج، يفقدها الشرطة. تنتقل حيازة لدجلة الجامعة. وقت مستقطع الان، وقت مستقطع يطلبه ال coach باتريك صبا. يريد يسجل هذه السلة، على الاقل يخرج بفارق اقل. بعض الاحصائيات بهذه المباراة: دجلة الجامعة نسبة التسجيل 40% مقابل 37. على مستوى ال two point فريق دجلة الجامعة 50%، محاول 18 مسجل 9، بينما الشرطة 29%، محاول 17 مسجل 5. على مستوى 3 point دجلة 25%، محاول 12 مسجل 3، بينما الشرطة مسجل 50، نسبة 50%، مسجل 12، حاول 12 مسجل 6. مستوى ال foul shot دجلة الجامعة 75، حاول 8 مسجل 6، بينما الشرطة 68%، محاول 16 مسجل 11. دجلة الجامعة مسوي 7 turnover مقابل 5 turnover للشرطة. دجلة الجامعة 22 rebound مقابل 20 للشرطة، 2 steal لدجلة مقابل 5، 3 block، 3 block. فريقين اكثر مسجلين حسان علي عبد الله 13 نقطة وانتوان ويكنز 13، بينما شين جيبسون 7 و JR 7 ومحمد المهدي 6. جانب من الحضور قاعة الشعب الدولية. عودة اللاعبين إلى أرض الملعب، آخر 44 ثانية. JR، حسين علي، JR مرة ثانية، دفاع press man to man من جانب فريق الشرطة إلى حسين علي، تمرير. الى جاسم محمد، جاسم، حسين علي، بحث عن جيبسون، جيبسون، جاسم محمد، JR حاول تصويبه من ال arc، ممكن، نعم ممكن، ثلاثية جميلة عن طريق اللاعب جاسم محمد. 39-36. سعود three، كرام، كرام، شرطة، آخر الثواني، 7-5. كرام بيحاول يقطع ومخالفة ال walking، المشي بالكرة، turnover على الشرطة. آخر ثانيتين، تمريرة وتصويبة، محاولة. وهنا أحبتي مشاهدي قنوات شبكة الإعلام العراقي، نهاية ال quarter الثاني والشوط الأول بتقدم فريق الشرطة على دجلة الجامعة بنتيجة 39-36. لا تروحون بعيد، استراحة قصيرة ونرجع وياكم ونكمل أحداث المباراة. Stay down waiting the other way. You know what I mean, right? But wait, I will push you. Maybe. Okay? Try 1 second. I will roll. Come on, go. ماكو وقت، ماكو وقت. شوط واحدة، one free throw and go. شوط وروح. من اسبوع ما فيها. يلا روح، يلا روح، روح. في بعد. مرة ثانية رجعنا وياكم. احبتي مشاهدي قنوات شبكة الاعلام العراقي، وتكمله احداث مباراة فريقي الشرطة امام دجله الجامعه. وينطلق الثالث والشوط الثاني. فاز عند فريق الشرطه. ذكر الشوط الاول انتهى للشرطة 39-36. اذا انطلاقة الشوط الثاني، ريكان عثمان، شرطه، ريكان تصويبه من ال arc، حاول ويسجل 30. ممتاز جدا ريكان عثمان، يفتتح التسجيل في الشوط الثاني 42-36. بداية قوية من جانب فريق الشرطه. سعود جاسم تصويبه ولكن اقرب الى انتوان ويكنز. حسان علي، جيمس جاستس، تصويبه من ال arc، ممكن، اوه، 3 point جميلة عن طريق المحترف جيمس جاستس. الشرطة داخل بقوه، 45-36. محاولة عبد الله حيدر الى جيرارد، مرة ثانية شين جيبسون، drive حاول لكن تعود الشرطه. fast break حاضر هو والسله، يحاول حسان علي عبد الله يسجل easy basket. الشرطة بداية ولا اروع. شوف block shot من ويكنز. الشرطة 47-36، فارق 11 بعد ما كان فارق 3. جاسم عبد الله جي ار حاول ويسجل basket وياخذ ادوار حلوة للاعب جيرارد. جي ار يسجل سله وياخذ and one خطا. شوف خالد يحيى متعصب. هذا جي ار محترف فريق دجله الجامعه. بالتالي سجل basket وياخذ and one، رمية حره اضافية، and one تسجل، 47-39. سعود الشرطه، جيمس جاستس، steal ممتاز من جيبسون، بيكو ال backboard يحاول ولكن ياخذ خطا، خطا على جيمس جاستس. حلوة لفريق دجله الجامعه، steal ممتاز من لاعب شين جيبسون، وبيكو ياخذ خطا على جيمس جاستس. turnover على فريق الشرطه، turnover سابع. اولى تضيع بيكو، 47-39. كرار جاسم، بيكو يحاول بالثانية يسجل، نزل الفارق إلى 7 بعد ما كان الفارق 11. جيمس جاستس، جاستس شرطة، تصويب من ال arc، ممكن، ياه، للمرة الثانية على التوالي يسجل 3 point، 50-40، صعد الفارق إلى 10، اشتعلت المباراة. جاسم محمد، جي سي إلى جي ار، تمرير بيكو يحاول يقطع ب drive، تمريره، jump shot، تصويبه ومتابعة للمرة الثانية، ياخذ خطأ، خطأ و two shot على نورس ضرار. نورس ضرار يرتكب ال personal foul، two shot. تعصب خالد يحيى. شوف اللقطة، بيكو حاول بيها وبالتالي خطأ على نورس ضرار. بيكو واضح امامكم بالصورة، ياخذ خطأ و two shot. صعبة المباراة، من اولى تضيع. خالد يحيى اشرف على تدريب بيكو، واضح امامكم بالصورة. كرار جاسم لاعب من جانب محافظة حاول بالثانية ايضا تضيع، 50-40، فارق 10. الشرطة، جيمس جاستس، جاستس شرطة تحاول بال dribble بالمهارة، جاستس double team، يقطع ب drive، تمريرة ويكس، يموه، يصوب ولكن سعود. ممكن للشرطة. ريكان تمويه، يقطع، يصوب ب floater، يسجل basket جديد لصالح فريق الشرطة. حلوة لفريق الشرطة. شوف ثاني تغيير من جانب فريق دجلة الجامعة، جاسم محمد يغادر ويشارك محمد المهدي. 52-40. technical foul على فريق الشرطة. شين جيبسون يسجل. حيازة تبقى عند فريق دجلة الجامعة. 52-41. رجع الفارق إلى 11. جاسم محمد يرجع لل bench مرة ثانية. محمد المهدي، المهدي تشكيلة عيدها five star اللي دخل بها coach باتريك سبا. تمرير، تمويه، بيكو يقطع والكرة إلى الخارج، الكرة إلى الخارج. تبقى الحيازة لصالح فريق دجلة الجامعة. باتريك سبا لحد الآن هادئ، يراقب المباراة بهدوء. شين جيبسون، بيكو، تمرير، محمد المهدي، تصويبه من ال arc ولكن كرة إلى الخارج. تنتقل الحيازة لصالح فريق الشرطة. 52-41. جيمس جاستس، حسان علي عبد الله، عبد الله الشرطة يحاول، حسان، ركان عثمان، عثمان الشرطة يحاول، دفاع قوي من جانب فريق دجلة. ركان مرة ثانية، آخر 5 ثواني من زمن الهجمة. عثمان بال dribble، حسان، oh no، رد حلوة للاعب ركان عثمان وال finish حاضر من نورس. 54-41. سعود، تصويب من ال arc، يسدد بالبعيد، شين جيبسون يسجل ثلاثية دقيقة جدا. 54-44. تصويب من ال arc، يحاول ولكن الكرة إلى الخارج، الكرة إلى الخارج. تصويبة من حسان علي عبد الله، وبالتالي تنتقل الحيازة لصالح فريق دجلة الجامعة. شوف ال assist من ريكان وال finish حاضر من نور الضرار. مرة ثانية دجلة، شين جيبسون، محمد المهدي، جيبسون مرة ثانية يصوب. أوهو! قلت لك هذا مزعج، هذا اللاعب لازم ما تعطيه اي مجال لانه عنده تصويبات دقيقة جدا. 54-47. اشتعلت المباراة. ويكس، تصويبة ولكن تعود للشرطة. ويكس مرة ثانية إلى نور الضرار، محاولة ريكان عثمان بال backboard وأقرب لدجلة. تعود، شين جيبسون، جيبسون يقطع بال backboard، يا عيني، بال backboard يسجل basket جميل وياخذ ادوار حلوه لدجله الجامعه و technical foul على نور الضرار. المباراة مشتعلة، مباراة قوية، مباراة مشحونة. خلينا نشوف احمد رافد، technical foul على نور الضرار، وبالتالي شوف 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 نور الضرار وبال backboard، اعتراض من نورس، جابها المخرج. حديث من coach خالد يحيى. هذا شين جيبسون لاعب هادي، هادي جدا. 54-49. ال and one تسجل وعنده رميه لل technical foul. 54-50. بعد ما كان الفارق 11 نزل الفارق 4. اربع اخطاء على الشرطه، اي خطر على كلفه two shot. نور الضرار يرجع لل bench ويشارك اللاعب ذو الفقار فاهم، اللاعب رقم 21. ثانية تسجل، اعتبار هو اخذ and one. Technical foul. 54-51، فارق 3. Good job بالنسبة لفريق دجله. المباراة صارت احلى، مشوقه. Cross ناجح، جيمس جاستس، انتوان ويكس، ويكس steal، محاولة. الشرطة يرتكب turnover، تنتقل الحيازة لصالح فريق دجلة الجامعة، وال coach خالد يحيى يطلب وقت مستقطع. باقي 4 دقائق و49 ثانية وينتهي ال quarter الثالث. حلوة المباراة، good job بالنسبة لفريق دجلة الجامعة، وبدأ يقلص الفارق ورجع ويسجل ودخل بأجواء المباراة بعد ما الشرطة هو اللي دخل بالشوط الثاني، والثلاثيات ودخول قوي على السلة، بالتالي وسع الفارق إلى 11. رجع فريق دجلة وقلص الفارق إلى 3. مباراة ولا أروع مباراة، عشنا بيها سلة ممتازة، حلوة لفريق الشرطة وحلوة لفريق دجلة الجامعة. توجيهات المدربين. أكثر المسجلين شين جيبسون 18 نقطة، وحسان علي عبد الله مسجل 15، جيمس جاستس جي ار مسجل 15، و جيرارد جي ار مسجل 10، محمد مهدي 6، انتوان ويكنز 13. الشرطة مسوي 8 turnover مقابل 7 لدجلة الجامعة. جانب من الحضور، هذا محمد صلاح. خمس اخطاء على الشرطة، هي خطأ كلفته shot. رافد عبد الحسين، فريق. ثاني. حيازة عند فريق دجلة. محمد المهدي، المهدي، المهدي يحاول. دجلة الجامعة ممكن تمريرة إلى بيكو، تصويبة من ال arc، ولكن تعود كرة إلى الخارج، كرة إلى الخارج. آخر من لمس الكرة ذو الفقار فاهم. سلامات لعبد الله حيدر، السلامة لعبد الله حيدر. هذا باتريك صبا مدرب فريق دجلة الجامعة. باتريك صبا مواليد 1971. على العموم كرة بال sideline دجلة الجامعة. محمد المهدي، شين جيبسون، جيبسون تصويبه، يسجل نقطتين لصالح فريق دجلة الجامعة. 54-53. مرة ثانية أنتوان ويكنز إلى جيمس جاستس، جاستس تصويبة صعبة، لكن تعود إلى ذو الفقار فاهم، إلى ريكان عثمان، جيمس جاستس، جاستس محاولة تصويب من ال arc، ممكن، نعم ممكن، ممكن يسجل أنتوان ويكس. ثلاثية ولا أروع لصالح فريق الشرطة. الحل الثلاثيات. 57-54. محمد المهدي يحاول، ولكن أقرب إلى أنتوان ويكس على مستوى ال rebound. تعود جيمس جاستس، الشرطة، جاستس يحاول baseline، محاولة تمرير، حسان ريكان عثمان، حسان ذو الفقار حاول الدوران، تمويه، تصويب، ولكن اقرب الى شيء جيبسون، جيبسون تمريره، بيكو، اخر لحظة ياخذ الكره عبد الله بيكو، محمد المهدي، جيرارد، بيكو. هناك خطا هجومي، turnover على فريق دجله الجامعه، خطا هجومي، بالتالي تنتقل الحيازه لصالح فريق الشرطه. الفقاري غادر. جيبسون لاعب ممتاز. دفاع ال man to man على جيمس جاستس قبل محمد المهدي. 57-53. جاستس يحاول الشرطة، double team، steal ولا اروع، 2 ضد 1 ممكن. اوهو، جيرارد يسجل dunk جميل ويقلص الفارق الى سله، 57-55. جيمس جاستس، شرطه، وبعدين ويا دجله، كل ما الشرطة يوسع يرجع دجله. تصويبه من ال arc واقرب الى عبد الله. فرصة دجله للتعديل او التقدم. جيبسون، تمريره ولا اروع، اوبا، جيرارد يسجل dunk جميل وبالتالي التعادل 57-57. الشرطه، محمد صلاح، اخر دقيقة و55 ثانيه. ريكان، تصويبه من ال arc، يحاول ولكن اقرب الى محمد المهدي. تعود الى شيء جيبسون. جيبسون محاوله، تمريره مرة ثانية الى جيرارد. جيبسون يصوب ولكن متابعه من عبد الله. تعود محمد المهدي. جيرارد، تصويبه من الزاويه، يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني على ثلاثية جي ار، وثلاثيه ولا اروع في وقت ممتاز جدا. شوف التقلبات من نتيجة 60-57، بعد ما كان الشرطة متقدم فارق 11، دجله متقدم فارق 3. بال backboard يحاول ريكان عثمان ياخذ خطأ. حلوة المباراة، حلوة، ممتعة المباراة، ممتعة، قوية المباراة، قوية. ريكان عثمان ياخذ خطأ و two shots، وباقي دقيقة و11 ثانية وينتهي ال quarter الثالث. قلت لك المباراة راح تستمتع بيها. ريكان عثمان يسجل الأولى، 60-58. أي خطأ على الشرطة راح يكلفه two shot. ريكان عثمان، عثمان الثانية يسجل، good job، يقلص الفارق إلى نص سلة. سعود مرة ثانية، جيبسون، جي ار يقطع، يصوب، ومتابعة هجومية ولا أروع، وبالتالي أقرب إلى محمد صلاح. good defense من جانب فريق الشرطة. ريكان عثمان، فرصة الشرطة للتقدم الآن، أو خلينا نشوف. اتوان ويكنز، ويكنز يحاول يقطع ب drive، تمرير، ريكان يصوب لكن اقرب الى شيء جيبسون. جيبسون، دجله الجنب، فرصة لتعزيز التقدم. جيبسون بالمهاره، محمد او عبد الله. جيبسون، تصويبه، وبعدين ويا هذا اللاعب مسجل 23 نقطة، وبالتالي 63-59. اخر 15 ثانية. جاستس يحاول تصويبه من وضع صعب، وبالتالي خطأ، خطأ و two shot. حلوة المباراة، حلوة لدجلة، اداء ولا اروع. خالد يحيى متعصب. quarter الاول 21-21، quarter الثاني، الشوط الاول 39-36 الشرطه، والنتيجة 63-59، متقدم فريق دجله. الاولى يضيعها جيمس جاستس. جيمس جاستس، باقي 13 ثانية انتهى ال quarter الثالث. جاستس الثانية تسجل، نزل الفارق الى 3. بيكو، محمد المهدي يحاول يقطع، تمريره، محاولة من جانب فريق دجله. المهدي، تصويب من الارض ممكن، أوهو! محمد المهدي يختم ال quarter الثالث بثلاثيه ولا اجمل، وبالتالي المخرج جابها. شوف شوف، تراجع وبالزاويه ومن ال arc يسجل ثلاثية دقيقة جدا، ويختم ال quarter الثالث بتقدم فريقه دجله الجامعة بنتيجة 66-60. استراحة قصيرة ونرجع وياكم ونكمل احداث المباراه، لا تروحون بعيد. مرة ثانية احبتي مشاهدي قنوات شبكة الاعلام العراقي، رجعنا وياكم نكمل احداث مباراة فريقي دجلة الجامعة والشرطة وانطلاقة ال quarter الرابع والاخير. خلينا نشوف دجلة الجامعة، محمد المهدي محاولة، بيكو تصويبه من ال arc يحاول ولكن اقرب الى اتوان ويكنز. جيمس جاستس، شرطة، جيمس جاستس، اتوان ويكنز، تصويب من ال arc يحاول ويسجل ثلاثية حلوة للاعب اتوان ويكنز، يفتتح التسجيل بال quarter الرابع. خلينا نتابع هذه القمة، خلينا نشوف محمد المهدي، المهدي الى بيكو، تمريره، جي ار يحتفظ بالكرة، بيكو يحاول floater بال backboard، اقرب الى ويكنز، اتوان ويكنز، جيمس جاستس، جاستس يحاول بال dribble، يحاول يقطع double team، جاستس تمرير، ركان عثمان، عثمان cross، خطأ ممتاز وخطأ، خطأ سعد محمود يشير إلى وجود خطأ لصالح فريق الشرطة، الحيازة تبقى للشرطة. 66-63 بعد ما انتهى ال quarter الثالث، 66-60. ريكان عثمان، جيمس جاستس، جاستس، الشرطة يحاول جاستس، حسان علي عبد الله، حسان تمرير، محمد صلاح وخطأ على عبد الله حيدر، خطأ لصالح محمد صلاح. شوف المباراة اشتعلت حتى خالد يحيى نزع الست. باتريك صبا وتوجيهات من بيكو، two shots، محمد صلاح الاولى تضيع. محمد صلاح لاعب فريق الشرطه. محمد صلاح الثانية يسجل، يقلص الفارق إلى سلة. محمد المهدي، دجلة مفتقد خدمات زيد عادل وحسين جاسم الإصابة. محمد المهدي حاول، بالتالي هناك touch، تبقى الحيازة لصالح فريق دجلة الجامعة. هذا خالد يحيى، شين جيبسون، محمد المهدي، المهدي تمرير، عبد الله حيدر، عبد الله، شين جيبسون تصويبه ولكن اقرب الى ريكان عثمان. خلينا نشوف ريكان يحاول يقطع ب drive، ممكن بال backboard، يا عيني بال backboard يسجل ريكان عثمان، وبالتالي التعادل 66-66. وبعدين ويا هذه المباراة الحلوة، جي ار، دجلة الجامعة، دجلة يحاول، محمد المهدي، محمد يحاول ويسجل بشكل صعب جدا. دجلة الجامعة يفتتح التسجيل بال quarter الرابع بعد مرور تقريبا دقيقة دقيقتين ونص ما مسجل. 68-66، تصويبه حسن علي عبد الله اقرب الى شين جيبسون، خطا على ريكان عثمان، ريكان عثمان يرتكب ال personal foul. خالد يحيى، سلامات لحسان علي عبد الله لاعب منتخبنا الوطني يشكو من اصابه. حسان لقطة خطأ على ريكان، حسان علي يسجل 15 نقطة، بالتالي غادر. سعود، دجلة الجامعة. محمد المهدي، المهدي، شين جيبسون، جيبسون تصويبه غير رائع، يمرر، اوه، عبد الله حيدر يسجل dunk جميل، 70-66. ريكان عثمان، كل ما الشرطة يتقدم او يحاول تعادل يرجع دجله، تغيرت الحسابات وهناك مخالفه، كره قدم لاعب دجله، بالتالي تبقى الحيازه للشرطه. هذا شين جيبسون مسجل 23 نقطه، خطر جدا هذا اللاعب. احمد فرحان، احمد يحاول تمرير، جيمس جاستس، الشرطه، جاستس، جهات باتريك صبا، اتوان ويكنز، تصويبه وعود الى دجله. محمد المهدي، fast break، شين جيبسون، تمريره ولكن وين؟ turnover على فريق دجله. شين جيبسون اعتذر الى زميله، بالتالي 9 turnover ب9 turnover. باتريك صبا شجع لاعبين، مباراة صعبة. سعود، الشرطة، الشرطة ماخذ وقت مستقطع واحد بالشوط الثاني. جيمس جاستس، خطأ على عبد الله حيدر، تبقى الحيازة للشرطة. صعبة المباراة، قوية المباراة. محاولة تمريرة، محمد صلاح يسجل، حلوة ال assist من جيمس جاستس ومحمد صلاح والتحرك الممتاز، يسجل basket، 70-68. تعود إلى دجلة الجامعة. محمد المهدي، شين جيبسون، جيبسون يحاول يقطع وياخذ خطأ، خطأ على ريكان عثمان. مطالبة بالعودة إلى الآرس. تغيير خلينا نشوف. هذا علي السموم حكمنا الدولي. اعتراضات كثيرة. محمد فارح يشارك الآن لاعب رقم 15 لاعب فريق دجلة. سجل عبد الله حيدر، سعود، محمد المهدي، شين جيبسون، حل من هذا اللاعب جيبسون، شوف المهارة، تمرير إلى ليكنز، تمريرة، تصويبة، بيكو يسجل ثلاثية جميلة لصالح فريق دجلة الجامعة، 73-68، الفارق 5. سعود، جيمس جاستس، الشرطة، يقطع بال backboard وياخذ خطأ، خطأ و two shot لصالح فريق الشرطة، خطأ على شين جيبسون، two shot لجيمس جاستس اللي مسجل 16 نقطة، الواضح أمامك بالصورة، لاعب ممتاز جاستس. الأولى تسجل، 73-69، باقي رمية. هذا باتريك صبا مدرب فريق دجلة الجامعة، حاول بالثانية يسجل، 73-70، قلص الفارق إلى 3. فرصة دجلة لتعزيز التقدم. محمد المهدي، بيكو، المهدي مرة ثانية يخطب ال help، سعود، تصويب من ال arc يحاول لكن تابع محمد فالح، ياخذها فريق الشرطه. احمد فرحان، جيمس جاستس يتوقف يصوب ولكن اقرب الى ليكنز. سعود، شين جيبسون، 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 محمد المهدي، ليكنز، بيكو. الى ليكنز. جيبستون يصوب لكن اقرب الى محمد فالح. تابعه هجوميه تعود بيكو. بيكو يحاول، كرار جاسم بيكو، تمريره مره ثانيه، محمد بال backboard يسجل easy basket. هنا النقاط الشخصيه لهذا اللاعب، 75-70. مره ثانيه جيمس جاستس، جاستس، احمد فرحان، فرحان، محمد صلاح. الشرطه، ريكان عثمان، ريكان، احمد ويكز يصوب كرة air ball اقرب الى محمد المهدي. المهدي الى ليكنز، محاولة توقف، يصوب لكن اقرب الى محمد فالح. تمرير مرة ثانية، ممكن second chance لدجلة الجامعة. اخر 3 دقائق و35 ثانية. شين جيبسون، محاولة، ممكن محمد فالح. اخر ثانيتين، محمد المهدي لكن تعود الى الشرطة من اللاعب جيمس جاستس. تعود ريكان عثمان و steal ممتاز، turnover على فريق الشرطة. توقف، يصوب إيه! شين جيبسون يسجل ثلاثية جميلة ويجبر ال coach خالد يحيى على طلب وقت مستقطع. 78-70. حلوة الثلاثية، وقلت لك من بداية المباراة هذا اللاعب مزعج، تسديداته دقيقة جدا. بالتالي وقت مستقطع للشرطة، وخالد يحيى يطلب وقت مستقطع، وباقي من المباراة 3 دقائق و15 ثانية وتنتهي هذه القمة السلوية. شوف المخرج جابه، حلوة للزميل محمد حميد، والثلاثية الجميلة من شي جيبسون، ويحتفل مع الزملاء. حلوة لدجلة الجامعة، أداء ولا أروع من فريق دجلة. والمباراة بعد، مباراة ما انتهت، مباراة بعد. جانب من الحضور، الصغار والكبار، يتابعون هذه القمة، دجلة الجامعة والشرطة. والله المباراة حلوة، مباراة تشدك من البداية، تحضيرات التدريب وخطط بالنسبة للفريقين والتحضير لهذه المباراة المهمة. الشرطة، جيمس جاستس، الفارق 8، أربع أخطاء على رجليه، خطر على كلفة. محمد صلاح، محمد إلى أحمد فرحان، جيمس جاستس، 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 خطأ على محمد فالح. محمد فالح يرتكب ال personal foul، two shot لصالح فريق الشرطة. دقيقتين و57 ثانية وتنتهي المباراة. جيمس جاستس يحاول الأولى، يسجل، يسجل الأولى، يسجل 18 نقطة. جاستس يحاول بالثانية، good job، يسجل 78-72، سجل 20 نقطة. مرة ثانية إلى ليكنز، بيكو يحاول يقطع ب drive ممتازة والكرة إلى الخارج. بيكو يخسر الكرة، turnover على فريق دجلة، turnover العاشر. شوف زعلان باتريك صبا اكيد. عود للشرطة، جيمس جاستس، جاستس يحاول يقطع ممتاز، بالمهارة يتفوق، يصوب ويسجل، يسجل basket جديد لصالح فريق الشرطة، 78-74. تمرير محمد المهدي، المهدي، 78-74. شين جيبسون. تمريره محمد المهدي، تمويه والقطع، محاولة وبال backboard، يا عيني، بال back يسجل دينادر ليكنز. الواضح امامكم بالصوره، وبالتالي شوف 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 ال assist والتمويه بالمهاره بال backboard، يا عيني، بال backboard يسجل. حلوة لليكنز. سعود الى جيمس جاستس. جاستس، الشرطه، اخر دقيقتين، المباراة راح تشتعل اكثر. احمد فرحان، تمويه وقطع، تصويب، لكن ما يسجل، والكرة الى الخارج. تبقى الحيازة لصالح فريق الشرطة. دقيقة و 52 ثانية وتنتهي المباراة. خلي نشوف منو راح يفوز بهذا اللقاء. الشرطة عليه خمس اخطاء، اي خطر على كلفتو shot. كرة بال sideline، ركان عثمان، جيمس جاستس. جاستس يحاول تصويب، تخوف، ولكن كرة الى الخارج، الكرة الى الخارج. تصويبه مخيف من جانب فريق الشرطة. باتريك صبر ما اخذ ولا وقت مستقطع. خلينا نشوف، محتفظ فيه، اذا ضيعها دجله وسجلها الشرطة ما بيها كل مجال. فريق دجله يطلب وقت مستقطع. خلينا نشوف. سعود، ليكنز، محمد المهدي الى ليكنز، دينادر ليكنز، دجله الجامعه، محمد المهدي. المهدي يحاول تمرير، محمد فالح، بيكو بال backboard، يسجل، يسجل. basket جميل لصالح فريق دجله. حلوه، 108 74. مرة ثانية شرطة، أحمد فرحان، أحمد، جيمس جاستس، أحمد فرحان، أحمد مرة ثانية، فرحان، محاولة block وكرة إلى الخارج. حلوة من شين جيبسون، block ممتاز، وشجع شجع فريقه coach باتريك صبا. كرة بال baseline، آخر 56 ثانية. خلينا نشوف. أحمد فرحان، مباراة تحتاج إلى الثلاثية. ريكان، تصويبه من بعيد، لكن أقرب إلى شين جيبسون. محاولة fast break حاضر، محاولة شين جيبسون إلى بيكو، هد دجلة الجامعة، يهدي بيكو، ياخذ وقت. كرار جاسم، بيكو، شين جيبسون. جيبسون يقطع ب drive، ب floater، يا عيني، ب floater يسجل. basket جميل وياخذ خطأ وعدوان، وخالد يحيى متعجب متحير. نعم، مباراة صعبة حلوة لشين جيبسون. قلت لك من البداية مزعج. شوف ب floater، يا عيني، ب floater يدخل بكل ثقة ويسجل شين جيبسون. ال and one يسجلها، 85 74، اخر 25 ثانيه، ثلاثيات الشرطه، ما عنده غير حل. ركان، تصويبه الاركي، يحاول لكن ما يسجل. عود الى محمد صلاح، احمد فرحان، تصويبه وما يسجل. تعود الى محمد فالح وخلاص، المباراة رايحة لدجلة. ألف مبروك لدجلة الجامعة الفوز على فريق الشرطة بنتيجة 85 74. إذا انتظار الوقت أو هناك نعم هناك technical foul. بالتالي 85 75، اخر 9 ثواني. خلينا نشوف. هناك technical foul؟ نعم، technical foul ايضا لفريق دجله الجامعه. شين جيبسون. اخر 9 ثواني، فاول يسجلها والحيازة عند فريق دجلة. خلص، الامور انتهت. خالد يحيى خلص بس. خمصلة وخلص، امور انتهت، اخر الثواني. اذا الف مبروك لفريق دجله الجامعه، فوز على فريق الشرطة بنتيجة 86-75. تقبلوا تحياتي، انا معلق المباراة جهاد الزيدي وكادر العمل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صدر العدد الجديد من مجلة الشبكة العراقية. اقرأ في هذا العدد: من خلال الرافدين والصناعي وال TBI، الحكومة تضخ مليارات الدنانير لإنعاش الصناعة العراقية. العراقيون يحتفلون بأعياد الميلاد. فاطمة أبو هارون: المسرح بيتي الأول والسينما فضائي. عام 2024 عام الجوائز العراقية. وفي مقالة رئيس التحرير: انتبهوا لأطفالكم من استخدام التيك توك. مع أبواب المجلة الثابتة: أزياء، ثقافة، تكنولوجيا، أسرة، وأخبار الرياضة. مجلة الشبكة، مجلة العائلة العراقية، تصدر عن شبكة الإعلام العراقي.